من المثير للاهتمام أن إحدى الدراسات استنتجت أن مرضى النوم القهري وعند اتباع نظام غذائي منخفض جدا بالكربوهيدرات مثل الكيتو تحصل لديهم بعض التحسنات في أعراض النعاس أثناء النهار. لكن هذا لا يعني أن كل شخص يتناول الكربوهيدرات سيعاني من النعاس طوال الوقت، ولا يعني بأن جميع من يتناولون الكربوهيدرات في نظامهم الغذائي سيفقدون القدرة على التركيز طوال اليوم. انظروا إلى لاعبي كمال الأجسام على سبيل المثال. لدي عدد كبير من الأصدقاء من أبطال هذه الرياضة، وأؤكد لكم بأنهم ليسوا أشخاص يعانون من النعاس والإرهاق. أعيد وأذكر بأن هؤلاء من المحظوظين الذين يمتلكون توزيع مغذيات ممتاز. إذا كان هذا أول فيديو تشاهده لي فأنصحك بمشاهدة فيديوهات سابقة أو قراءة مقالات على الموقع لتفهم نظريتي حول توزيع المغذيات ولماذا يفشل الغالبية عند محاولة اتباع أسلوب حياة مشابه للاعبي بناء الأجسام. النظام الغذائي للاعبي بناء الأجسام معاكس للكيتو، حيث يتناولون كمية كبيرة من الكربوهيدرات والبروتينات ولا يصومون، بل يتناولون 6 وجبات في اليوم. بالطبع حتى هذه الفئة المحظوظة يسوء لديها توزيع المغذيات ويضطرون للاعتزال في سن مبكر، لأن غالبيتهم لا يعرفون كيف يتعاملون مع التغييرات التي تطرأ على صحتهم الأيضية بسبب أسلوب حياتهم مرتفع الكربوهيدرات. مثال آخر، عندما يسهر الطلاب طوال الليل للدراسة يلجؤون عادة إلى وجبات خفيفة مريحة تحتوي على نسبة عالية من الكربوهيدرات مثل الشيبس والمشروبات الغازية والعصائر المحلاة، ومع ذلك لا يفقدون التركيز ولا يشعرون بالنعاس. هنا علينا أن نركز على أمر مهم، وهو أن الطلاب أعمارهم أقل من 23، وأن الخلل في توزيع المغذيات والانزلاق باتجاه مقاومة الإنسولين والنوع الثاني من السكري قد تكون في بدايتها أو لم تبدأ بعد. هناك ارتباط وثيق بين النوم القهري ومرض السكري من النوع الثاني. وبالبدانة، في الواقع وجد الباحثون أن البدانة أو السمنة تؤثر على أكثر من 50% من أطفال المصابين بداء التغفيق. الأشخاص الذين يعانون من هذا الاضطراب يصابون بنوبات نوم فجائي خلال النهار كما قلت لكم في الجزء الأول. وقد يستفيد هؤلاء الأشخاص من ممارسة الرياضة، ولذلك علاقة بالأوركسين A. وتشير أيضا بعض الدراسات بأن خسارة الوزن قد ترفع من تركيز الأوركسين A، ويكون ازدياد اليقظة والتحسن واضحا. ولكن إذا كنت تشعر بالتعب أكثر من المعتاد وخصوصا بعد تناول الطعام، فقد تكون هذه علامة على إصابتك بالمرض الأيضي. وإذا كنت تريد أن تكون أكثر يقظة طوال اليوم فعليك أن تبدأ بالاهتمام بصحتك. يمكنك أن تخسر بضعة كيلوغرامات بأي طريقة، وقد يفيدك ذلك، لكنك تستطيع أن تكون أكثر ذكاء وتعتمد حمية كيتو منخفض الكربوهيدرات كأسلوب حياة مناسب لك، وتشعر خلال بضعة أيام بأن طاقتك أكثر استقرارا على مدار اليوم. وبعد ذلك ببضعة أسابيع تنتقل إلى أسلوب الحياة الذكي الذي أروج له. أكثر الأخطاء الشائعة عند تطبيق الكيتو والصيام المتقطع هي الإكثار من البروتين، وأكثر من يقعون فيه المبتدئين، وأيضا تناول كميات مبالغ بها من الزبدة والمكسرات مثل المكاديميا أثناء الصيام. بالتأكيد سيشعر هؤلاء بالكسل والنعاس وسيزداد وزنهم. الإصغاء لجسمك وما تشعر به خلال 3 ساعات بعد تناول طعام ما، وكيف يؤثر على اليقظة والحيوية ومستويات الطاقة لديك، سيمنحك فكرة جيدة حول صحتك الأيضية وأين تقع على طيف توزيع المغذيات، وبالتالي نظام الحياة الذي يجب أن تعتمده لزيادة طاقتك وتركيزك وتحسين تركيبة جسمك للحصول على النسخة الرياضية منك أنت. عالم الأعصاب المشهور أندرو هوبرمان قال في إحدى المقابلات بأنه لا يتناول كربوهيدرات إلا في الليل، لأنه وجد أن ذلك يزيد من نشاطه وتركيزه خلال اليوم. وهذا أمر منطقي تماما، وذلك يعيدنا للراهب الياباني
الذي تحدثنا عنه بالجزء الأول. ربما زيادة الأوركسين A مع الصيام وفقدان الوزن جعلت الاستيقاظ لمدة 9 أيام أسهل بعض الشيء. لكن للعدل، نجاح الراهب الياباني في ذلك التحدي يرجع لعوامل أخرى مثل صلابته العقلية الخارقة التي طورها على مدار سنوات من التدريب، لأنه أيضا لم يشرب أي شيء خلال 9 أيام. بالطبع لا أنصح أي أحد بتجربة مثل هذا التحدي. إن شاء الله سيكون هناك فيديوهات متعددة عن الصيام الطويل ودواعي استخدامه ونصائح لجعله آمنا. الأوركسين A لا يشرح القصة الكاملة عند الحديث عن اليقظة. هناك دور مهم تلعبه الكاتيكولامينات مثل الأدرينالين والنور أدرينالين، والتي تؤثر على الجهاز العصبي الودي، وذلك يفسر أيضا اليقظة عند الصيام. للتذكير، الهرمونات الذكورية مثل التستوستيرون تزيد فعالية الجهاز العصبي الودي وتسبب الأرق وتقلل من جودة النوم. إذا كنت لا تزال تشعر بالتعب على الرغم من أن تركيبة جسمك جيدة ووزنك ثابت، ولا تتناول كمية زائدة من الكربوهيدرات أو السعرات الحرارية، وتحصل على كمية معتدلة من البروتين في وجباتك، هنا علينا البحث عن مسببات أخرى مثل نقص الفيتامينات والمعادن. على سبيل المثال، يمكن أن يتسبب نقص فيتامين B12 أو الحديد بالإرهاق. أمر آخر قد يبدو غير منطقي هو أن الصيام قد يجعل الناس يشعرون بالتعب ويصبحون أقل نشاطا من المعتاد، وخاصة إذا كانوا يصومون لمدة تزيد عن 24 ساعة، أو إذا كانوا يتناولون حمية منخفضة الكربوهيدرات ومنخفضة الملح، ويرجع السبب إلى انخفاض الصوديوم. عند الصيام وعند تقليل الكربوهيدرات تنخفض مستويات الإنسولين، وهذا يجعل الكلى تتخلص من الصوديوم. إذا لم تقوم بتعويض الصوديوم فقد تشعر بالتعب الشديد والخمول. كما أن الكافيين مضر للبول مما يجعل الكلى تتخلص من الصوديوم. لذا إذا كنت تشرب الكثير من القهوة أثناء فترة الصيام فقد ترغب بتناول القليل من الملح أثناء ساعات الصيام. هناك عامل مهم آخر للحصول على المزيد من الطاقة على مدار اليوم، وهو تحسين جودة نومك وليس فقط مدة نومك. هناك أمور مهمة الغالبية لا يعيرونها اهتمام، مثل الوقت الذي يخلدون فيه للنوم. أفضل وقت للحصول على نوم منعش هو بضعة ساعات بعد غروب الشمس، وذلك يكون حوالي 10 مساء بالنسبة لمعظم الناس. أيضا لا تريد أن تنظر إلى مصادر الضوء الأزرق قبل النوم مثل جهاز التلفاز، وهذا الأمر يحتاج للتعويد، لأن مشاهدة جهاز التلفاز في ساعات الليل من العادات السيئة واسعة الانتشار في المجتمعات المعاصرة، ويفضل أن تحاول الاستيقاظ في نفس الوقت تقريبا كل صباح لضبط إيقاع ساعتك البيولوجية. كما أنك لا تريد شرب الكافيين قبل 8 ساعات من التوجه إلى الفراش. الجسم يحتاج إلى وقت طويل للتخلص من الكافيين بحيث يمكن أن يتداخل مع النوم. أعلمني في التعليقات إذا كان هناك أمر تفعله للحفاظ على مستويات طاقة جيدة خلال اليوم. شكرا على المشاهدة. الرجاء التعليق والمشاركة للمساهمة بنشر المحتوى. ألقاكم في فيديوهات مستقبلية. أترككم في حفظ الله. مع السلامة.